Assalamu alaikum everyone, this is Mubin here with another new lesson. Inshallah, in today's lesson we're going to be covering Surah Al-Muddathir part 3. So we're going to start from here and finish up to here inshallah. And then after that we're going to cover the next surah, which is Surah Muzammil. Okay, so if you guys are new to this video, please go down below and press subscribe. What that means is whenever I release a new video, you guys can follow me through there, and the main purpose is to improve Qur'an and tajweed recitation. Please remember me and your du'as in my family. Also, please don't forget to subscribe and watch the Nurani guided lessons, where you can watch the beginning lessons on how to read Qur'an with tajweed and improve Qur'an recitation. Okay? Right, what we're going to do is we're going to start from here, and we're going to hopefully try and cover small ayahs, roughly up to here to here, here to here, 3 times each until we reach the end, and then we're going to cover it right from here till the end over here. Okay? There is an actual playlist on my channel if you guys can watch it through there, the Holy Quran playlist, where you guys can watch all the missed videos, and inshallah you'll find all the videos in one place there. Okay? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا والقمر والليل إذ أدبر كلا والقمر والليل إذ أدبر كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر والصبح إذا أسفر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر إنها لإحدى الكبر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر نذيرا للبشر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر. Okay, so from the beginning up to here without actually repeating it, slowly but with the tajweed inshallah. بسم الله الرحمن الرحيم كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين كل نفس
بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون في جنات يتساءلون في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر عن المجرمين ما سلككم في سقر عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين ولم نك نطعم المسكين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين وكنا نكذب بيوم الدين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين حتى أتانا اليقين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة فما لهم عن التذكرة معرضين فما لهم عن التذكرة معرضين فما لهم عن التذكرة معرضين كأنهم حمر مستنفرة كأنهم حمر مستنفرة كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة فرت من قسورة فرت من
قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة كلا إنه تذكرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. Okay, so that's it for today's lesson. What we're going to do is cover from the first ayah up to here, from here of today's lesson up to there, without actually repeating any ayahs, inshallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كلا والقمر والليل إذ أدبر والصبح إذا أسفر إنها لإحدى الكبر نذيرا للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم أو يتأخر كل نفس بما كسبت رهينة إلا أصحاب اليمين في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نك من المصلين ولم نك نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا اليقين فما تنفعهم شفاعة الشافعين فما لهم عن التذكرة معرضين
كأنهم حمر مستنفرة فرت من قسورة بل يريد كل امرئ منهم أن يؤتى صحفا منشرة كلا بل لا يخافون الآخرة كلا إنه تذكرة فمن شاء ذكره وما يذكرون إلا أن يشاء الله هو أهل التقوى وأهل المغفرة. So that's it for today's lesson. Surah Al-Muddaththir is finished for us in terms of lesson and tajweed recitation. If you guys missed the video, please go down below, press subscribe. You can watch the video through there. Also, don't forget to share my videos, inshallah. It can benefit a lot of people. So far, we've covered up to the 29th chapter. Next lesson, inshallah, Surah Al-Muzammil. Assalamu alaikum. Take care. Bye.